صباح الخير عليكم، مرحبا بكم سور ما شين سوما اونيفير. ان شاء الله تكونوا لاباس اون بون سونتي. كيفاش راكم مع هاد الايامات اللي من رمضان؟ على بالي تعب ولا يخرج. ان توكا سي الكا بور موا مي اون اساي دو ريكوبيري بالعقل بالعقل. ربي يقدرنا ان شاء الله. اون دوموند تاع ابوني مشتركه معايا. سقساتني دايوغ سي با لا بروميير فوا، سقساتني قالت لي كيفاش توجدي طاوله تاع رمضان هكاك بيان غارنيتو، وكيفاش تلحقي في الوقت ايتو. سقستني وسي على الطاوله تاع العيد، قالت لي بلي elle était bien garnie وشابه وكامل، كيفاش لحقتي باش درتي كامل هادو. الوغ اليوم جو اسي نريبوندي لا في هاد لا فيديو ونمد لكم كلكو كونساي اللي بالتجربه وتعلمناهم على نو مامون ايتو، كيفاش باش ننظموا روحنا باش هكذاك لو جور جي نهار تكون عندنا مناسبه ولا نكونوا واجدين ونديروا حاجه بالطبع والشان. L'organisation, c'est la moitié du travail. وعلى كل حال هاد الحاجات je les ai acquises، تعلمتهم مع الوقت نتعلموا. il n'est jamais trop tard باش نتعلموا. دونك انا باش قدرت نوجد كامل هاد لا تابليتو، قسمت لي طاش على دي بارتي ديجيستيبل، كل مره نخدم شويه، سورتو وحده اللي تكون يدها وحدها ما كاش شكون يعاونها، بالعقل بالعقل. دونك باغمي الحاجات اللي بديت بهم سي بيان الحديد. الوغ كي تحبي تحدي حاجه باغ اكزومبل ان دغا ان كوفرولي ولا اون ناب تكوني معوله تفرشيها، باش ما ديريهاش شغل غير وحدها قال حنحدد لا ناب، حطيها داخل طابله فوق طابله تاع الحديد. وحدي فوقها اشاك فوا كي تحدي هي راهي او ميم طون تتحدد مع هذوك الحوايج اللي راكي تحدي فيهم. دونك الحديد جامي نخليوه ديرنيير مينوت، توجور نديروه من قبل بوغ ايفيتي نولو نجريو نحرقيو صوالح وكامل. من التحضيرات المسبقه الماعن. الوغ الماعن ينجبدو لا فاي ولا في العيد باغ اكزومبل في السهره تكوني جبدتيهم وغسلتيهم وتاكدتي بلي عندك الحليب القهوه لاتاي السكر، هادو كامل توجدوا من قبل باش هكذا ما يكونوش دو موفيز سوربريز لا ديرنيير مينوت. فوالا قد ما اون سو برون على لافونس قد ما اون مينيميز لو ريسك تاع لي زامبريفو. انا ميم لي زاسيات هادوك اللي شفتوهم تاع لي غاتو كنت دريسيتهم لافاي وغطيتهم. بالنسبه لي غاتو كيما باغ اكزومبل لي صابلي اللي تدريسيهم بعدا تخافي لا يتخسر لك هذاك سكر غلاس، ديري له هذيك لا كلوش، هذيك لابواس تاع لي غاتو اللي ترفد ويجي غطيوه تحاكك منفوده عاليه، ديري لها وخليها ما يصرى لها والو بوغ ايفيتي كو لا ديرنيير مينوت نبقاو نجري ونسكروا ويتو. بارمي لي شوز اللي وجدتهم تاني لي زاسيات اللي نتبادلهم، على بالكم في العيد نتبادلوا لي زاسيات. الوغ انايا جي اوبتي بور هاد لي زاسيات اون كارطون كيما راكم تشوفوا، شريت لي زاسيات وحدهم وشريت لهم تول، هذاك تول يتباع وحده. دونك هكا سي تري جولي، وكان يتباع واجدين بصح كبار ولا ما يساعدوش هكذا خير تديري كيما حبيتي، و ميم طون سا ريفيان موان شير كي تشري كل حاجه وحدها. الوغ انا جو سوي كونتر القهوه اللي توجد على لافونس، باغ كونتر هي نخليها حتى الدقيقه التاليه. ما على باليش ولا نتوما تاني كيما انا نحب القهوه نشم ريحتها لا ديرنيير مينوت. دايوغ كي تجوني ضياف ماذا بيا شغل كي يدخلوا يشموا ريحه القهوه، عندها ان شارم بارتيكولي. انا وحده من الناس كي ندخل هكا كاش دار ولا نشم ريحه القهوه ولا نكون قاعده يوجدوا القهوه نشم هذيك ريحتها فريمون هايله. الوغ نخلي القهوه ولا لاتاي ولا حليب كامل هادوما ديرنيير مينوت. جو سوي كونتر هادوك لي تيرمو، دايوغ لي تيرمو اللي استعملتهم جوست بور ترونسبورتي حاجه سخونه ولا كي نكون رايحه لبرا. واللي شهيتها بهاد لاتاي البنين تسمح لي. فوالا دونك كيما فهمتكم كاين حاجات ينداروا بيان افون، ينداروا من قبل، وكاين حاجات نخليهم حتى لا ديرنيير مينوت. بين الحاجات اللي نداروا من قبل تاني كي توجدوا باغ اكزومبل يجيهم تاع الخطابه ولا حاجه يحبوا يمدوا لهم، ولا باغ اكزومبل دي زامي، ولا حبيتي هكذا توديهم بحاجه ان كادو تمدي لهم كادو، لا وجديه من قبل حطيه في لي ساك هذوك وحطيه في بلاصه باينه باش ما تبقايش تحوسي عليه. تحبي باغ اكزومبل يجوا خارجين عندك تحبي دير لهم الريحه خليها ابورتي على بورتي د لا مان، ديري لهم باغ اكزومبل لوت كولون ولا حطيها قدامك، ما تبقايش تجري ديرنيير مينوت. هادو بين الاشياء اللي يخلونا توجور افيكاس ومرتاحين. راكو شفتوا قبل رمضان شفتوا شحال درت لي بريباراتيف، كل شيء توجد من قبل، الثوم الدرسه تلقايهم كل حسنه، طوماطيش كل حاجه توجد من قبل.
يكذب عليك امبوسيبل، اون با دي روبو، ما نقدروش نكونوا وجدنا كلش ديرنيير مينوت نخليوه ونوجدوا حاجه بالطبع وفي الوقت تو امبوسيبل. و جو بروفيت دو لوكازيون بور دير بلي في لا في نورمال ماشي حتى المناسبات ولا هاد لي بريباراتيف تحضيرات مسبقه انه فاسيليت انورميمون لا في. دونك نيزيتي با ا بريباري صوالحكم هكا على لافونس باش توجور تكونوا في الوقت و اليز. فوالا بالنسبه لا فيديو تاع اليوم، جيسبر تكون عجبتكم ونكون جاوبت على المشتركه الوفيه تاعي. حبيت برك نشكركم، يعطيكم الصحه. جو فولي فو ريميرسي، ميرسي بور فوز انكوراجمون، يعطيكم الصحه على التشجيعات. القناه تاعي سوما اونيفير كنت فتحتها هاد لاشين اللي جو مو في انورميمون دو بليزير باش شاك فوا ناليمونتيها وندير لكم دي فيديو. جو بارطاج افيك فو بلان ديدي، de belles idées plein d'ondes positives واللي نتوما تمدوا لي فيها اكثر من اللي نمد لكم طاقه ايجابيه. ما تقدروش تيماجينيو شحال سا في بليزير. اليوم الحمد لله لاشين تاعي دارت اون اني ملي راهي تكزيستي، ورانا الله يبارك بلوس دو 2000 ابوني، 2000 مشترك. ونرحب بكم كامل، يعطيكم الصحه. ما ملي راكو طحتوا في لاشين نتاعي باغازار نرحب بكم ونقول لكم رجوانينو باش هكا لا فامي تاع سوما اونيفير تزيد تكبر ان شاء الله. حبيت نقول لكم بلي سوما اونيفير راهي قناه مفعله، راهي اون شان اوفيسيال الحمد لله، لا ايتي اكسبتي بار يوتيوب. شكرا، يعطيكم الصحه بزاف بزاف. نهدي لكم كامل هاد الورود. جو remercie vraiment tout le monde، كامل امي ممبر دو لا فامي المقربين اللي بعد. جو remercie infiniment، يعطيكم الصحه وقفتكم معايا. ما نساهاش التشجيعات تاعكم. حبيت نقول لكم لازم تكونوا عندكم لا فولونتي، اللي يحب هدف يكون عنده هدف يدير كلش باش يلحق ليه، والتوفيق على ربي سبحانه وتعالى. ولهنا نبقيكم على خير، ونقول لكم تهلاو فرحكم بزاف بزاف وفي صحتكم. نتلاقاو ان شاء الله في نوفيل فيديو. السلام عليكم.